في بعض الحالات الطارئة عند مريض الأسنان بيكون يعاني من ألم شديد وصعوبة وصوله لعيادة الأسنان أو لعيادة طوارئ. طبعا في هاي الحالات المريض أو اللي دارج في المعتقد الخاطئ براجع صيدلاني أو صيدلية، باخذ مضادات حيوية، باخذ إبر، باخذ مسكنات بكميات هائلة، وللأسف في النهاية ما بيجاوب معه. دائما في هاي الحالات المريض بيتواصل مع طبيب الأسنان بأسرع وقت ممكن، بيحاول يوصل العيادة بأسرع وقت. في حالة تعذر وصول المريض لعيادة الأسنان ممكن يأخذ مسكنات ويأخذها بالتدريج أو أي أدوية مضادة للتورم، بس يفضل أنه ما نلجأ لأخذ المضادات الحيوية أو الإبر إلا في الحالات اللي بيكتب لنا إياها طبيب الأسنان أو الطبيب المختص. ليش؟ لأنه إحنا بنخاف من الحساسيات، بنخاف من الأعراض الجانبية لهاي الإبر ويؤثر على جهاز المناعة عند المريض. لذلك عندك وجع راجع طبيب الأسنان، استشير طبيب الأسنان، ما تأخذ أي أدوية باجتهاد شخصي أو بالنصائح الناس اللي حولك. أنا الدكتور رامي يونس، وسلامة أسنانك.